الحقيقة قبل ما نحبس، الشعب العراقي نصه هابط. انا هابطة صحيح، هابطة من فوق لجوا، كل هبوط، بس اكو هواي غيره هابطين بس يمشون، ما حد له شغله بيهم. وانا الهبطني انتم واهلي، الهبطني انتم واهلي، لان انوكل بيتي ما حد طلع لي، نفقه لزعاطيطي ما حد طلع لي، انضرب ويت ما حد طلع لي. اللي خلاني هابط الشعب العراقي واهلي والمجتمع. صحيح عليه محتوى هابط وانا هابطه، كل انا من فوق لجوا هابطه، والشعب العراقي نصه هابط، هاي الحقيقه. نص الشعب هابط بس ما يندلون بيتهم، بس انا بيتي بالتجاوز يندلون عنوانه اول باول قبل يودوا لي. والله العظيم نص الشعب العراقي هابط واهبط من عندي، انا مو هابطة بس اكو اهبط من عندي. وعاد انا ما اهتم للسجين، السجن خيسه وهنا بيتي خيسه، سجنوا ودوا عادي. بيتي خايس والسجن خايس نفس الشيء. السجين بيتنا الثاني. ذاك اليوم اكلت 12 يوم بيذبوني اهلي بالسجن 12 يوم، فعادي المسألة كلش عادية، السجن خايس واشرب بيه ماي حار، وهنا خيس. صحيح هم يعطونا دجاج كبار، خوش دجاج يوزعون، انا ما اجيب لفروق هيك دجاج اسمان وتمن ويطبخون ويعطونا، بس هم النسوان وخيسة النسوان بالسجن، وهنا خيسة نفس الشيء، فعندي عادي المسألة كلش عادية. السجن مقبرة الأحياء وتجربة الأهل والأصدقاء، عادي كلش عادي. لا نذب بالسجن، أنا ما عايفت لي بيت سيراميك والسبلت يشتغل عليه. اليوم أمير قلت له ثلجة ما جاب لي، وأنا مريضة أشرب ماي حار، كلش المسألة عادية. عد فروخ ظل مقابلتكم لسه؟ لا حرام، شا طلعت من زمان، سافرت لأمريكا وخلصيت. شكو هنا أنا شوف فاضلك الحقي وشبعنا تواتي هو وهله وخمطه وبيتي وفلوسي، لحد لسه ما حد لازمه، لسه ما حد لازمه، ما حد يندله. نفقه ما عندي لا فروخ، ما حد، ما حد ما اكل حد هسه، ما حد طلع لي نفقه. شكو مقابلتكم؟ بس انا الخاطر زعاطيطي قاعدة والله.